في ميزك كون تقرا بهاد العقلية اللي راك فيها دوك نتايا على روحك راح تنجح. ماذا بيناتنا؟ انسان يحس روحه باللي انسان فاشل، انسان يكره نفسه، انسان يدير امور تأذي نفسه، انسان يأنب ضميره فوق اللازم، يجلد الذات ديالو، يحتقر نفسه، يشوف في روحه ضعيف، يشوف في روحه اقل من الناس، يشوف في روحه ما يستاهلش الخير، يشوف في روحه باللي هو الكائن اللي الناس كامل تدور عليه وكذا، وغير هو اللي anormal في هذه الدنيا. Est-ce que انسان كيما هذا حينجح؟ Est-ce que بهذه العقلية تقدر نتايا تصاحب انسان عنده هاد العقلية؟ مستحيل. راح يشوف غير الظلمة في حياته. تقول لي يا هدايا ما انسان يشوف غير الظلمه، انسان ما عندوش.